وجريمة الزنا مقدار الاتهام. 2 إدانة سعيد عبد الودود سعيد الشرعبي بواقعة القتل عمد بمباشرة قتل المجني عليه رعد عبد الله الزنداني، وتمالؤه على قتل حي المجني عليه هنادي عبد الله الزنداني. 3 معاقبة المدانين المذكورين بالإعدام رميا بالرصاص حتى الموت قصاصا قولا بالمجني عليهما هنادي عبد الله الزنداني ورعد عبد الله الزنداني. 2 تعديل الوصف القانوني لما ورد بقرار الاتهام بند أولا حيال المتهمتين غدير عبد صالح الهبوب وغرام محمد محسن راجح من تهمة التمالؤ إلى تهمتي التحريض وتقديم مساعدة. 2 إدانة غدير محمد عبد صالح الهبوب بجرائم التحريض وتقديم مساعدة في القتل وجريمة الزنا ومعاقبتها بالحبس مدة 10 سنوات تبدأ من تاريخ القبض عليها. 3 إدانة غرام ناجي حسن راجح بجريمة التحريض وتقديم مساعدة بالقتل وجريمة الدياثة ومعاقبتها بالحبس مدة 15 سنة تبدأ من تاريخ القبض عليها. 4 مصادرة جميع المضبوطات المحرزة على ذمة القضية وهي السيارة الهايلوكس والهواتف النقالة لصالح الخزينة العامة للدولة، وإتلاف الرسائل المحرزة لدى النيابة التابعة للمتهمة غدير محمد عبد صالح الهبوب. 4 إلزام المدانين من الأول وحتى الرابع بأغرام ومخاسر التقاضي مبلغ 4 مليون ريال يلزم كل واحد منهما 3 مليون ريال تسلم لوالد المجني عليهما. هذا ما ظهر لدي وبيحكمكم الله خير الحاكمين. على أي حكم القسم؟ على أي حكم؟ على أي قانون؟ مستأنف